لبسك الشيوخ يقريكم بالو والو والو والله ما ديروا والو لبسك الشيوخ يقريكم بالو والو والو والله ما ديروا والو لبسك الشيوخ يقريكم بالو والو والو والله ما ديروا والو لبسك الشيوخ يقريكم بالو. بركة قزي من الهضرة والبس تجين مدرح وزيد بندانة خضرة خرج اللي بندرول والبس اللي كركول وغني خضرة وكحلة خلي يقولوا مهبول زوالين وتتحرك بركة قزي من الهضرة والبس تجين مدرح وزيد بندانة خضرة خرج اللي بندرول والبس اللي كركول وغني خضرة وكحلة خلي يقولوا مهبول والو والو والله ما ديروا والو لبسك الشيوخة. كما يقول لك اتحاد بسكرة صح في الآونة الأخيرة مرحلة الذهب وين كاع الناس براسك قطعوا الياس مي الحمد لله بقدوم المدرب الجديد وبفضل العمل مع المدرب الحمد لله رانا ولينا في لاكورس ومازال المشوار طويل ان شاء الله باش نكونفيرميو في باقي المباريات ان شاء الله. بعد ما كان فارق 7 نقاط ولا الفارق بنقطتين والحمد لله احنا رانا نخدموا ماتش بار ماتش وان شاء الله في الاخير يكون الصعود من نصيبنا ان شاء الله. بفضل المدرب اللي عطى دفعه للفريق وين كانت اللمسه تاعو واضحه في الفريق بفضل العمل اللي رانا نقوموا به جميعا مع المدرب والستاف تكنيك اللي رانا نقوموا والاداره اللي راهي تقوم بالواجب تاعها الفريق عاود ولا وان شاء الله في الاخر تكون الصعود ان شاء الله. كما يقول لك المقابلات كاع دوك المقابلات اللي بقاو لنا كاع مقابلات صعاب وحنا نجريوها ماتش بار ماتش وان شاء الله كما حنا دوك انا نخدموا نوجدوا المقابله الجايه ان شاء الله وان شاء الله تكون مقابله كما المقابلات اللي فوتناهم ان شاء الله. ما يخفالكش صح مسؤوليه كبيره في حراسه المرمى. واش راح نقول لك وكقائد ايضا واش راح نقول لك احنا بربي ان شاء الله كما يقول لك اللاعبين كل واعيين بالمسؤوليه اللي راهي تسنى فيهم ومع قدوم المدرب صحراوي تبدل 50% من المورال تاع لي جوار. الحمد لله دوكا رانا نجريو في المقابلات ماتش بار ماتش وكما يقول لك ما يخفى لك دوكا المقابلات كامل دوكا نلعبوهم على اساس مقابله كاس والحمد لله كي كان فارق دوكا كان فارق 7 نقاط والحمد لله في مرحله الاياب هذا عاد الفارق نقطتين. كاين دوكا بريسك واحد 5 ديزيكيب راهم يلعبوا على الصعود. واش راح نقول لك حنا دوكا نخدموا نديروا اللي علينا واللي كتبها ربي هذيك هي. نشكر انصار اتحاد بسكرة وخاصه في المقابله الاخيره ضد حمراء عنابه اللي جاوا بقوه نشكرهم وبربي ان شاء الله نوعدوهم نديروا اللي علينا وبربي ان شاء الله كما يقول لك نقدموا لهم الصعود في الاخير ان شاء الله كهديه للانصار تاعهم. الاجواء تشوف فيها باللي كاين لومبيونس في ليكيب اللي هنايا وسمع عندنا ماتش هذه السيمانه ان شاء الله نبريبارو فيه ماتش ما يكون سهل ماتش ويكلو مع عين مليله ان شاء الله حنا نروحوا نحوسوا على لي 3 بوين ان شاء الله باش نكملوا في هذه ريزلت هذه وبوزيتيف هذه ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله باش نولوا ب 3 بوين. يا خويا الاجواء راني نشوف فيها بربي ان شاء الله اللعابه كلهم زاهيه ونشكروا الرئيس ايمن خردين اللي زارنا ونشكر ابراهيم ساعو اللي راهو الرئيس تاعنا اللي راهو يؤدي في مجهود جبار ونشكر المدرب واللاعبين كل من العمل والامبيونس تاعنا اللي راهي تخلينا هكا في وسط الفريق نديروا لهم شويه امبيونس اللي باش يخدموا مرتاحين ان شاء الله. فريق بسكرة فريق كبير بزاف وعنده جماهير تاعو كبيره بزاف مدينه كبيره اول تقدر تقول حسب احصائيات رياضيه انه اول ولايه اللي راهي تصدر في اللاعبين لكل القطر الجزائري في مختلف يعني الاقسام تاعها. بون فريق اتحاد بسكرة ماهيش هذه المره الاولى يعني اللي كانت اتصال كان من قبل يعني منذ حوالي 4 سنوات لكن
المكتوب ما كانش برك، وهذا المره كان لي المكتوب انني جيت وشرفت على الفريق هذا وراني نشرف عليه وبكل فخر واعتزاز، وكما نقولوا احنا بكل قوه راح نمد يعني وش عندي. بون الفريق ما نقولكش غير اللاعبين برك، حتى الاداره لقيت يعني لما اتصل بي الرئيس فريق مسيو ساعو يعني يعطيه الصحه والثقه اللي دارها فيا، كانت يعني معنويات اللاعبين اداره منهاره كبيره بزاف بزاف، حتى انني سالت وسقسيت مليح قبل ما نحكم هذا زمام الامور، لقيت باللي الجو يعني تقدر تقول منحط، المعنويات يعني منحطه، وكان الفارق تاع نقاط كبير بزاف، كان 7 نقاط، وما كانش يعني ما كانوش يامنوا انهم يلحقوا ويقلصوا الفارق. مي انا الحمد لله درت ربي في بالي وخدمتي وتكليت على ربي والحمد لله. ما كانش عندي اندوت، كان عندي تحدي وكان عندي احساس انني راح ننجح ان شاء الله في مدينه بسكره، وما زلت ننجح ان شاء الله، لانها مدينه بسكره راني قلت لك مدينه كبيره. راه وفقني ربي خويا اسحاق انني حطيت يدي على الجرح، وين طلعت في الاسبوع الاول كثرت بزاف يعني من عمل والاتصال كثير باللاعبين، وين وفقنا ربي رحنا جبنا 3 بوان من مروانه، وثم كانت الانطلاقه، حتى انه المورال تاع اللعابه عاد مليح، المورال تاع الاداره عاد مليح، وصبحنا يعني تقدر تقول نضربوا بالخمسه يعني سيكاكو شوز، والحمد لله وربي يدومها ان شاء الله. بون دوك كان الهدف الاول تاعي انني نقلص الفارق في الجولات الاولى، والحمد لله يعني ربي وفقني انني قلصته لحد الساعه راه بنقطتين فقط، لكن ما نقولش انا فريق عنابه برك يعني اللي راه في سباق الصعود، كاين القل اللي راه ب 32، كاين الموك اللي راه ب 30، كاين توغرت اللي راه 28 افيك ان ماتش روتار، يعني كاين 5 فرق ولا 6 فرق اللي راه يتنافسوا على الصعود، لكن نقول لك كلمه باللي ان شاء الله بربي انا نكون نسبه كبيره باللي انا هو اللي راح نحسم الصعود في اتحاد بسكره ان شاء الله، بدون عاطفه يعني وبكل منطقيه، وربي يعاوني ان شاء الله انني ان شاء الله بربي انا اللي نصعد. والله في المرتبه الاولى حاليا، وما يخفاكش نزيد نعطيك حاجه عامل واحد اخر، اننا نتنقلوا له ثم العنابه، احنا نديبلاسيو العنابه ونلعبوا في عنابه. مي هذه انا المقابلات والله ما تخوفني يا خويا اسحاق. اول حاجه قلت لك دائما نتكل على ربي وعلى العمل تاعي والمجموعه اللي كونتها، لانها مجموعه تقدر تقول راني محاربين مقاتلين يعني رياضيا يدافعوا عن الامكانيات تاعهم، وخاصه انهم عندهم امكانيات كبيره. انني درت حاجه غرست فيهم الروح الانتصاريه، ما يامنوش بالفشل، ما يامنوش بالياس، والحمد لله هذه هي الصفات اللي خليتها زرعتها في وسط الفريق، وحتى انه لو يكون حتى بعيد صحراوي ان هذا الحوايج هذه زرعتهم فيهم ما نخافش عليهم. صديق المدرب وهي النتائج، الحمد لله انا لحد الساعه راهي النتائج راهي في صالحي وتقليص الفارق، والحمد لله الانصار يعني يعطيهم الصحه راهم يعاونوا فينا معنويا، يعني لو سوتيان اللاعبين، راحت هذيك الشك، مرحله الشك هذيك اللي كانوا فيها راحت لهم، والحمد لله لحد الساعه راهم يعني يقدر يعطينا في دعم معنوي كبير، وحتى انه بلا ما يعني ننساو الدور تاع الاداره مسيو ساعو والجماعه تاعو اللي راهي يعني فريمون راهم يسهروا على كل صغيره وكبيره. وانا نقول لك ان شاء الله بربي نقولوا كلمتنا في البطوله هذه. المقابلات تاع برا انا دائما نفس الطريقه، نفس العمل، نفس النصائح، نفس هذاك، لكن شنو هو تختلف من فريق لفريق. فريق عين فريق كبير عنده لاعبين كبار، لكن شنو هو الشيء اللي راح يفصل شنو انهم يلعبوا بدون ضغط، لانه ما عندهم حتى هدف يلعبوا عليه. المانتيان حكموه، ما يطيحوا ما يطلعوا، يلعبوا الاز بارابور لينا حنايا اللي احنا رانا متجندين ان شاء الله بربي للمقابله هذه. لكن الشيء اللي يعني تقدر تقول مخوفني، مش مخوفني امكانيات اللاعبين ولا امكانيات الفريق، ولا لانها بسكره معروفه برجالها، معروفه بمالها، معروفه بفرقها، معروفه بكلش. انا الحاجه اللي مخوفتني هي عامل الكواليس، اللي يعني هو العامل اللي راني خايف منه بزاف، ورانا نعرفوا باللي في سيرتو في الاماتور كاين فرق بزاف اللي راهي هي اللي تحدد في النتائج، وكاين انا واش نطلب انه من الرابطه الوطنيه لازم تاخذ حذرها، ولازم توقف خسرتوا في ال 11 مقابله الاخرى هذه اللي قعدت، لازم توقف وقفه مليحه مع الحكام مع الفرق. بون ما نقولكش انا تقدر تنضم صوتي ليهم، لانهم يعني صراحه الاسبوع هذا مع عنابه عطاونا دفع معنوي كبير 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 كبير. نتمنى ان شاء الله يزيدوا يواصلوا علينا هكذا، يوصلوا يعني بالحماس تاعهم والتشجيعات تاعهم، وان شاء الله بربي ما خيبوهمش.